اي بي جيمنج وفيديو جديد. وازيكم يا ابطال؟ عاملين ايه؟ وحشيني جدا جدا جدا. وقبل ما نبدا فيديو النهارده ما تنسوش تصلوا على النبي عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا يا ابطال زي ما انتم شايفين، ايه ده؟ انتوا وقفتوا فوق ليه يا ستي؟ يا الو، ايه ده واقف كده ليه يا ابطال؟ عامه يا ابطال احنا النهارده جايين يعني بنلعب روبلوكس الحياة الواقعية، والنهارده يا ابطال جايين نعمل تحدي اسطوري جدا، لقيت ناس كتير قوي بدأت تعمله الفترة اللي فاتت، فهو تحدي اللون الاصفر. يعني هنقعد يوم كامل بين اللون الاصفر، يعني نتمشى بقى في الشارع وكل حاجة نعملها اصفر، هاكل حاجات صفرة، اكيد موزة يعني، ده في موزة صفرة هاكلها، وطبعا معايا ميجو على الديسكورد وكمان كفتة وجنبي زوزو، يعني كل حبيب قلبه كفتة وميجو كمان. معاكم ميجو على الديسكورد؟ طب ما تفتح الباب، طيب افتح الباب، ما ينفعش والله انت بتعملي ده. ومعانا ابطال ميجو كفته كمان وزوزو. ايه ده؟ فين ميجو؟ ايه ده كفته؟ هو راح فين؟ انت طردني بره البيت، زوزو طرداني. ايه ده ليه؟ بس اتفضل. اوه يا ولد، لا التيشيرت بتاعك جامد بصراحه. التيشيرت بتاعك بلالين؟ ايه ده بلالين؟ طب استنى بقى، الواد اللي اسمه عمر ده اللي مش لابس اصفر، يا ابن انت يا ابن انت. طبعا يا ابطال يا عمر البس اصفر، حرام عليك. موزه؟ ايه ده؟ هو موزه عشان صفر؟ طبعا. ايه رايكم يا ابطال في بشرتي؟ بشرتي لونها موزه، انا خايف ياكلوني. ما علينا، ماشي. وحشه؟ شكرا يا موزه، يا كفته اسف. تعالى ابطال كده. طب هل ينفع نلون السرير مثلا يبقى اصفر؟ ايه ده انت عملت السجاده لون اصفر؟ والله كويس جدا، وانا بشرتي صفرا، مش عارف احنا بنعمل ايه عامه. ايه ده البطانيه صفرا. والله الحمام ليه؟ اوعى تقول الحمام اصفر. ايه ده يا عمي اللي انت بتعمله ده؟ مش عارف مين اللي حاطط الكمبيوتر بره الحمام، انا فعلا مش فاهم. ايه ده؟ ايه المغزى؟ ايه الفكر في كده؟ فكر ما شاء الله، ده مصمم ديكور اسطوره يعني. هو فين ميجو ابطال؟ تعالوا كده، وميجو اختفى ولا ايه؟ تعالوا كده نشوفه. باكل إيه بتاع اصفر اهو. ايه ده بياكل ايه ده؟ حتى البسكوت اصفر؟ انت مفيش فايده. ايه ده البسكوت كمان اصفر؟ حتى البسكوت يا اللمبار ده اصفر ده ولا ايه؟ انت مش واخد بالك من الشيطان اللي وراك ده؟ ايه ده؟ المكان ده شياطين، ده اتنين. المكان هو ايه ده؟ طب بص يلا حد يجي يا جدعان، يلا بسرعه عشان هقفل. ايه ده؟ مش بيتي اصلا، ده طلع مش بيتي، طلع بيت زوزو. طب ما زوزو تقدر تتحكم في كل حاجه، لو ان الدنيا بقى زوزو خلينا كلنا صفر. ما تظبط لنا بقى، عايزين الدنيا كلها صفر. واكل لي الموزه ديت يا زوزو. زوزو في موزه هنا نفسي فيها. في موزه. بص ميجو نفسه في موزه، تعالى كده. هو في ميجو اصلا تحت اهي تحت. من كتر ما الناس كلها لونها اصفر بصراحه انا تعبت، يعني عيني وجعتني. حتى السماعات يا استاذ انتوا شايفين بصوا لونها اصفر، يعني يا سلام، ده حرفيا اليوم الجميل ده، اليوم الاصفر ده. خلاص جبت موزه اهي، جبت موزه اهي. هو جاب موزه، جاب موزه. انا نقعد كده جنب كفته، اقول لكم ما تيجوا بقى نطلع بره احنا سوبر ماركت. لا كلنا معاكي. اذا زوزو رايح ابطال السوبر ماركت، يلا بينا كله على العربيه. استنى خدني معاك، خدني معاك يا سلام. اللي يطلع الاول ده كفته اللي ركب. ايه ده؟ استنى يا ربنا. ايه ده عربيتي انا؟ ايه ده؟ لا ده عربيه ميجو يا جدعان، ما ينفعش والله. ايه ده في اتنين؟ استنى يا ابني والنبي، استنى يا كفته. ماشي الحقوا ده ناقص حاجه والله، ناقص حاجه. المفروض اللي كفته تبقى لونها اصفر. اسف طبعا يا ابطال على التنمر يعني. طبعا بص ايه ده؟ كل دي عربيات. بص اللي راكب معاه ده. ايه ده؟ هو والله راكب معايا، والله راكب مع ميجو. استنى حبيبي. ايوه بقى يا سلام، فخامه بقى ابطال يوتيوبر بقى وحركات. ايه ده كفته بدك في وشي؟ كلكم ده بتحمل ميكروباص. ايوه والله بتقول تعالى كلكم. اركبي ماشي، رايح السوبر ماركت. كلنا نروح دلوقتي السوبر ماركت، نحتل لك سوبر ماركت. يلا بسرعه يا شباب. اربعه ورا يا شباب، اربعه ورا. يلا بقى اتنين. ايه ده؟ الناس قاعد عليا. خلاص يا جماعه خلاص. طب يلا السواق فين يا جماعه؟ 21 جنيه. طب فين السوبر ماركت ده؟ لا نوت. يلا يا جماعه امشوا يا جدعان، والله عادي عادي هنتمشى شويه بالليموزين بعدها. ايه ده؟ ايه ده مين اللي طالع فوق دي؟ والله ايه ده؟ طب تعالى انت وقرب العربيه. يا سلام والله احلى فسحه. ايوه هات لنا اكل ولا ايه؟ يا سلام. استنى يا ابطال عشان لازم اقول لهم كل واحد يلبس اصفر عشان في ناس كتير مش لابسه. كله يلبس اصفر.
مش عارف ليه مفيش حد عايز فيه كويل بيس اصفر. لا بس العربيه دي واضح اللي كلها اصفر يعني ما شاء الله يعني. البيت اللي جنبي اصفر وانا لون بشرتي صفرة. وميجو ايه ده ليه ميجو لون بشرتك مش صفرة يا ميجو؟ عشان الموزه اتغير بشرتي دلوقتي. اصبر على الدنيا اللي انت هتلاقيني اصفر. لا خدتش بال الموزه بتغير البشره فعلا يا ابطال. وواضح كده ان انت اكلت 700 موزه يا كفته ولا تلاقي اكلت كفته صفرة. ايوه بس اسف. شايف احنا رايحين فين؟ بتقولك رايحين فين؟ بتقولك السوبر ماركت. السوبر ماركت طب عايش والله. يلا بينا يلا بينا يا ابطال. ايه ده؟ انت عزمانه عندك في البيت ولا ايه؟ ما باين عليها فعلا عزمانه. طب ايه طيب؟ هي في ايه؟ يا عم عزمانه انا اخد العربيه دي. يلا يا جدعان يلا يلا انا خدتها. يلا بسرعه جدعان انا خدتها. ايه ده؟ واضح انه بيت جامد. الحول على البيت جامد بصراحه حرام. انا عايز اشوفه صراحه. ولا السوق يا لهوي ده في اي بي وشغل علامه على فكره. اوبا ايه ده؟ استنى استنى استنى. لا لا ده انا شوف يا نهار ابيض غنيه جدا. يلا هجوم هجوم. يلا ميجو ايه ده؟ هو ايه ده؟ افتحي لي الدور اللي فوق بالله عليك يا صاحبي. طلعت <تلاقي. تصفيق> انت طلعت بالشقل يا لهوي على الضحك. مش قادر والله يا ابطال. تعالوا كده ايه ده هو هنا ينفع نطلع من هنا؟ ينفع فين؟ ايه ده؟ وانا كنت انا مش قاعد اصلا مش عايز اقعد. طب كان نطلع فوق الدور فوقاني. والله جامد ما تطلعش فوق. الحق ده دي عامله لنا برده كل حاجه على حسابها بالظبط يعني عشان لون اصفر يعني. طب والله كفو ما تطلعش اطلع بره اطلع. ايه يا عم كل ما اجي ايه ده؟ مين ده يا جماعه؟ هو ايه اللي جابه اصلا؟ كل ما اجي الاقيه ما بيعملش غير حمام. يا ابني قوم يا ابني سيخ. ايه ده؟ يا نهار. هو في دور تاني؟ ده كده كفايه صح عشان ايه ده؟ ميجو بيستحمى بالموزه يا اسطى. انت بتعمل ايه؟ انتوا متعودين تعملوا بيبي في الدور الرابع كده؟ ما هو واضح كده. واضح ده حمام الضيوف. انا ايش عارف. استنوا كده انا هستحمى محدش يبص عليا. يلا. انا موزه انا موزه انا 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 موزه. طبعا دي اغنيتي المفضله. موزه بتستحمى. تعالوا كده ننزل. اوه الله يا سلام ما متش ازاي؟ احنا كلنا قاعدين بنطلع وقاعدين واخدين احنا بنلعب باركور عامه يعني احنا نسينا التحدي. لا والله بس الصراحه احنا ماشيه خلاص بس البيت عجبني صراحه ابطال بصراحه ابطال. ايه ده؟ واحد سرق العربيه. التالا انت انا ايه ده انت؟ العربيه اختفت. راحت العربيه. تقدر تاخدها منك على فكره. تقدر تاخدها منك. اوه يا سريه يا صاحبه البيت. يلا انا ركبتها بسرعه بسرعه. حد ايه ده؟ لا لا ده العربيه دي ما فيهاش غير اتنين بس. محل اللبس. طب انا عايز اشوف. المفروض انت تبقي معانا اصلا. فين اللبس ده؟ ايوه حد جاب له موزين اهو. ايه ده مش عارف اركب تاني. اكيد في حد ركب. الله ينور. لا ما فيش حد ركب. يلا طب ما يلا. طيب ما فيش اي عايزين اي فعاليات كده في اليوم. ما ينفعش كده. سوق يا بلال تعالى سوق يا جدعان. انا مش عارف الاماكن. بيقولوا لي تعالى سوق. انت فين بقى عشان نعرف برضك يا بلال؟ انا كده كسبت التحدي يا صاحبي. انت فين عربيه؟ ايه ده؟ استنى انا اصلا ماشي على رجلي. انا دلوقتي في انا هو انا في روك ستار. استنى ايه ده مين ده؟ ايه ده ايه ده ايه ده التلات بنات دول؟ اوه واو. استنوا طب ما تيجي. طب انزل انزل كده. انزل من الكوبري كده يا ميجو بالعربيه يا ولد. بالليموزين انت بالليموزين. اوه بص لا انا انا هو انا هو انا هو انا الاصفر ده ليموزين ده منظر واحد مع ليموزين. انا هنط في المسبح هغسل نفسي. يلا انا ركبت اهو. يلا زو عايزين نعلك. عايزين كلنا نركب. بيقولوا لنا اللي سوق. ايه ده انا اللي فعلا بسوق. طب يلا بقى انا يلا هعمل احلى حادثه انا اهو. يلا انا بسوق. يلا كفته. يلا ميجو كلنا هجوم. يلا زوزو يلا. طب اركبوا في العربيه اللي ورا اللي ورا لو مفيش حد في حد مش عارف يا ابني اللي ورا. طيب احنا هنقول لهم اركبوا في العربيه اللي ورا. يلا بينا ابطال عشان مش عارف احنا نروح على فين. يلا ايه ده زوزو ماشي معلين. يلا بينا. تعالوا كده نروح فين مثلا؟ سكول هنروح المدرسه؟ لا لا مدرستي. مثلا نروح فين؟ عايزين اي فعاليات. فاكرين يا ابطال انتوا الحلقه اللي فاتت لما جينا عملناها رحنا فين؟ اللي هي سافرنا وعملنا حفله وكده في المطار مش عارف ازاي بس عملنا حاجه مجنونه شويه. وصراحه الفيديو جاب 18000 مشاهده فشكرا جدا على كل التفاعل. وانا رايح فين يا جدعان؟ رايح مزرعه. ايه ده؟ حادثه حادثه حادثه. استنى يا كابتن مين اللي بيسوق ده؟ وربنا ينزل يضربك. استنى بقى مين ده؟ يلا انا ايه ده؟ والله ما هسيبك. انت مين يا كابتن اللي بتسوق؟ انت يا ابني انت انزل. انت يا ابني انزل. اوعى تكون ميجو. الو لا لا مش انا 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 بعيد انا في حته ثانيه إيه خالص. ايه كفته؟ انا بص مش انا اللي سايق انا كنت راكب معاك. لا انا ايه يا ابني؟ يا عم يا ابني عايزين يا ابني ايه ده؟ اختفت. والله حرام. ايه ده انا ركبت ورا الواد ده هيخطفني. مش عارف ليه ادخل دايما ادخل بروك هافن الابطال بيخطفوني مش عارف ليه. والله انا مش عارف ايه. انت فين يا والله انا اصلا المفروض ان انا عند العربيه الليموزين. انزل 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 افسحك انزل افسحك انزل تعالى. انت في الليموزين انا هموت واقف في التفين الناس كتير. اقبل اقبل
اقبل اقبل ايه ده تيك اهو تيك تيك خدتها اهو. هو ايه دي اصلا؟ عايز افهم ايه دي؟ ايه ده؟ انا نشتري بيه المنتجات ما اعرفش نشتري بيه بالظبط. ده في بيبي جوه يا ايه ده؟ والله في بيبي اصفر اهو. يا نهار اصفر كمان بيبي اصفر يخرب بيتك. ايه ده؟ اتنين بيبي اصفر ثلاثة بيبي اصفر ماشي. ده ضحك ده. ده البيبي لسه مولود وعرف التحدي ازاي ده. ايه ده؟ ده انا ده ده انا اللي معايا البيبي الاصفر. طبعا يا ابطال ده ابني. اتمنى طبعا ابني دلوقتي هيتكلم. اتكلم يلا. هو اسمه ايه؟ والله ما عارف اسمه ايه بس هو ابني وخلاص. اسمه كفته. لا لا انت عارف كل حد اي حد قدامك تلاقي تسميه كفته. انت في ايه؟ سميه سجق. على فكره الناس هتحبه بقى لذيذ. زلابيا والله كويس جدا. زلابيا حلو قوي. السجق احسن بطني منزل بطني. بصوا طلع عامه ان هو ابني دلوقتي هيقول لكم اشتركوا في القناه. اشتركوا في القناه وفعلوا زر الجرس. اوكي ماشي يلا يا ابني خلاص. يلا بينا. طب احنا المفروض دلوقتي هنعمل ايه؟ انا عايز اتاكد بس. تعالى شيلني تعالى شيلني الاول. اذا انت فين؟ طيب يا كفته ازاي بنشيلك يا ابني وانت كبير يا ابني؟ مش انت خلاص كبرت يا ابني على الكلام ده؟ خد بيتزا. احلى بيتزا. الله ايه ده؟ ايه ده؟ احلى بيتزا مش احلى كفته؟ انا خدت كفته وهربت. والله لا انا اقصد بيتزا يا جماعه. يا جماعه والله مش بتنمر والله كفته حبيبي وكده بس لما بجوع باكله عادي. انا بس زعلان. بص بص شكله والله يا جماعه انتوا مش متخيلين اني لعب مع كفته ده. يا لهوي يعني ازاي انت ما لعبتش مع كفته؟ والله ايه ده؟ هو في ايه اللي بيحصل؟ انا عايز افهم انا ليه قمت له بتعمله معايا كده؟ انا كده هشرق. طيب والله الماب دي ضحك يعني. يعني التحدي محليها الصراحه يا ابطال بس وحش جدا. ايه ده مين ده كمان؟ ده زيت زفلاش ده ولا واحد شبهه ولا ايه؟ واحد تاني ماشي. يلا بينا ابطال. والله متع. ايه ده؟ الحقوني انخطفت. هيعمل لي فيها دراما بقى. بس شكرا شكرا. خليني معاكم في العربية بس. لا بس يلا ميجو الصراحة من بص راسك خرجت من العربية ازاي؟ ايه ده؟ والله ميجو مديني بيتزا مش بتخلص حرفيا يعني. انا كل ده باكل فيها. والله يا حبيبي ميجو مش عارف من العربية راحت فين؟ ايه ده فين؟ هو ليه العربية بتختفي؟ يا جدعان البيتزا مش عايزة تخلص حرفيا. يا جماعة انا تعبت انا تخنت. ليه يا ميجو هتبوظ لي الرجيم؟ حرام عليك. عشان تصفر زي يا صاحبي. ولا الاصفر إيه؟ لا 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 ما ينفعش. عربية زرقاء يا حد موت العربية دي. احنا بتوع الاصفر. استنى استنى ايه ده؟ هو ده البيت. يلا يلا بينا اما نشوف كده. واحنا طالعين بكفتة مش عارف ليه في ايه بقى ومع بيتزا مع كفتة يعني معايا الاكل كله في ايدي. واو ايه ده حلو قوي المطبخ. لا انا هضطر بقى ايوه اخد الموزه. المفروض الموزه يا جدعان هو حد ياخد الموزه والنبي يا عم اوعى يا عم اسكت يلا بس عشان عايز اخد الموزه. يا كفته اوعى رجلك رجلك والموزه يا ابني يا ابن الموزه يا ابني يا ابن الموزه. مين اللي معاه سلاح؟ انت يا ابني انت يا راجل. انا ايه ده؟ ايه ده ده مين ده؟ شوف ابن الموزه ابن الموزه. عن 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 بيو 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 ولع ولع ولع. استنوا انا جايب ابن يا جماعه بعد اذنكم. عايز الواد انا هسيبه الواد هنا ومحدش يعني يعمل اي دوشه يا جماعه. ايه ده؟ ده بيضربوا عليه نار. اي دوشه ايه؟ ايه ده مين اللي ممثل فيها اللي مات ده يا ابن اسحاب؟ ولا قتلت حد بجد ولا ايه اللي حصل؟ ما هو في واحد تحت ميت يا ميجو. يا لهوي ميجو ابطال قتل. يا نهار ابيض. تعالى يا ميجو مش هنسيبك. واضح انه عايز يموتني. انا غير لون بشرتي عشان محدش يعرفني. مش شايف غير لون بشرتي. لا تعالى يا ميجو انت بس اتغيرت. وريني كده وريني لون بشرتك. اكيد بقى اصفر. لا لا انا في حد هربان معايا. اتغيرت يا صاحبي. الو ابطال كده ندخل. عزوز عم تقول لي تعالى ادخل الباب ده. ايه ده؟ ايه الباب ده؟ طيب ودي بتعمل ايه؟ بتشرب ايه ولا في ايه؟ استنوا كده ابطال دي بتشرب دوريتوز من غير يعني. طب مش هوديكي حته؟ ايه ده احمر ازاي تاكل حاجه لونها احمر؟ هجوم. والله اقول لهم هجوم على زوز. استنى استنى بالسلاح وفي دماغها فين؟ هجوم على يعني واحده فيهم. ما لابسه قناع كده قناع الهاكر بتاع ديز دول. تعالوا هجوم. هي راحت فين؟ دي بنا. دي هربت يا بنت اللذينة. والله ما هسيبك. تعالي بقى عشان انت ازاي يعني احنا كلنا اصفر انت تاكل حاجه حمراء. ربنا ما هسيبك. اهي يا جدعان اهي. مش عارف كفته واقف كده ليه؟ واضح انه مستني حد ياكله. هجوم. والله والله ما هنسيبك. هنسيبك ايه؟ هنسيبك يعني ماشي يا بنتي. انت فين؟ والله مش معايا سلاح اصلا. فين ميجو يا جدعان؟ ميجو المفروض اللي معاه السلاح. انت ركبت على سحبتك وهربتي ماشي. ايه ده؟ اهي. لا ده ميجو.
هو ده المفروض ده ميجو. انا برش نار على الكل اهو. كلهم صفر مش عارفين مين فيهم مين. اه انا عارف من شعرك والله. لا يعني احنا ابطال واضح ان احنا ننهي الفيديو والبيتزا مش عايز تخلص. انا تعبت ساعة من بيتزا ميجو دي. فبس كده ابطال الفيديو النهارده خلص. اتمنى يكون عجبكم فيديو النهارده. ما تنسوش تحطوا لايك للفيديو وسبسكرايب للقناه، واهم حاجه تفعلوا زر الجرس عشان يظهر لكم كل فيديوهات الجيمنج الجديده. وبس كده، اي بي جيمنج ابطال الجيمنج وسلام. الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك. ايوه جدع، الفيديو خلص، حط لايك، اعمل اشتراك. ما تنساش بقى تفعل الجرس بقى وانت ماشي. ايوه بقى، اوه اديله.